الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، ومالك يوم الدين، الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا نعيم إلا في قربه، ولا حياة إلا في رضاه، ولا عزا إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، الذي إذا أطيع شكر، وإذا عصي تاب وغفر، والذي إذا دعي أجاب، وإذا عمل أثاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة قامت بها الأرض والسماوات، ولأجلها خلقت جميع المخلوقات. بلا إله إلا الله أنزل الله كتبه، وأرسل رسله، وشرع شرائعه. في لا إله إلا الله قسمت الخليقة إلى مؤمنين وكفار وأبرار وفجار. عن لا إله إلا الله وحقوقها يوم القيامة السؤال والحساب، وعليها يقع الثواب والعقاب. لا إله إلا الله هي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام، لأجلها نصبت القبلة وأسست الملة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، وصفيه وخليله، وأمينه على وحيه، وسفيره بينه وبين عباده. بلغ رسالة ربه وأدى أمانته، ونصح أمته، وتركهم على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أرسله الله رحمة للعالمين، وإماما للمتقين، وحجة على الخلائق أجمعين. بعثه الله رحمة للمؤمنين، فرض الله على الناس محبته وطاعته، وتعزيره وتوقيره. رفع الله ذكره، وشرح صدره، وأعلى قدره، ووضع وزره، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، وعلى من سار على هديه إلى يوم الدين، وبعد. من فوائد دراسة السيرة، سيرة النبي الحبيب محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. بالسيرة يعرف العبد الطريق إلى عز الإسلام والمسلمين. مرض قرام يوب نبكي عاش النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نبكي السعدام لحياتي سقي القاعي مسلمين، يقول هذا النبي الميموت أديوس الأخبار أنه أبردنا العز الإسلامي مسلمان يسعيون وريد كان ماشي يسلم، يدرك ويفقه أسباب النصر والهزيمة. ماشي كان أسباب النصر في العدو نغل الهزيمة في العدو، حتى في النفس، وكل ما يحدق بالعبد من أخطار ومن بلايا ومصائب تؤثر على دينه، لأن النصر له أسباب ما إن وجدت في قوم من الأقوام إلا حل النصر بإذن الله. وكما أن الهزيمة لها أسباب ما وجدت في قوم من الأقوام إلا لحقهم ذل الهزيمة أينما كانوا. فسيرة النبي صلى الله عليه وسلم نزمرد نحوف بلثنا فكي وثنزر بكل سهولة ووضوح. الحل ميل لا نطفن مد نختارون أهني سفار بقذلي ماضي على كل المستويات سونا لما يكسر، لأن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام ذا شرح ذا أغثقنا أن من أعظم أسباب وأكبر دواعي النصر على الإطلاق الثقة بالله عز وجل، والتوكل عليه، والتضرع إليه. وذين يخصنا كان سيدنا يخص غنسا منه ربي جل جلاله، وذا شو الحوج غرغورس، لأنه من سنيت من علم منه يقول أدنوس الأخبر أن النصر بيده، والتوفيق يعني من أمره، والسداد من قضائه، والصواب بقدره. من علم منه ذش يخدم النصر يغديش يتزل، لأنه من علم كل صور بيقول له إلا قسنا خدمين يبغى باش
أين ذي وعظ النصر يخذف. سيرة النبي عليه الصلاة والسلام علمتنا ذلك وستعلمنا. أتصور تتكيم هذا حبس قروي أسميني كمل النبي صلى الله عليه وسلم ثقة بالله وتوكلا عليه ومحبة له وخضوعا لشرعه وانقيادا لأمره. أسن أحد، أسن بدر والأحزاب وحنين ماشي نتاني قتناغا ذا الملائكة قل لك الصف إيش يعاسد ربي سبحانه وتعالى ملائكة. بل أحد إيش يعذ ربي عز وجل ماشي الملائكة، أحب الملائكة وأفضلها إلى الله جبريل عليه السلام ميكائيل. إيش يعثني النبي صلى الله عليه وسلم ربي سبحانه وتعالى إن يسدور ما تطر ورودة أتعاصم النبي صلى الله عليه وسلم سمياس قردكور كدوايد سمياس الحفظ في كرامة النبي صلى الله عليه وسلم. الخير مرة سيدي روح أنسدي روح لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وين يصدفك ربي غير النبي صلى الله عليه وسلم ما خصدفك ميلان نخدمين يخدم. فسيرة النبي عليه الصلاة والسلام ونقل دين النساء كي يبغى تفهم وذي السفيد زيز وتجعل منهج حياة. والله ما المشاكل كذب بعض الفقرويس. فهي الطريق الوحيد إلى عز الإسلام والمسلمين. بل هي معين رائق. السيم قيوث تمثال السلع 10 الفتاوى ماشي 10 عشرات الفتاوى وتنفرارا قزقر ما يجوز الشرق زيس انه ولا يجوز. سيرة النبي عليه الصلاة والسلام شوف الصورة الصحيحة لدين الإسلام والمعين الرائق لفهم الشريعة. مثل سيرة النبي صلى الله عليه وسلم 12 تدير سكين مشاكلية كدارها تبعض لأنه هذه سالك ديبان الحق. هذه سالك ديبان الحق. فمعرفة سيرته صلى الله عليه وسلم توقفك على معرفة الصحيح من كثير من الأحكام الفقهية. من كثير من الأحكام الفقهية. ثم كذلك نشي نحوج بالسيرة نحوجة نفهم وتطبق ونخدم سيس. لأنه من خلال دراستنا السيرة سيرة النبي الأصحاب رضي الله عنهم أجمعين نعلم ونكتشف المؤهلات التي أهلت الصحابة إلى قيادة الأمة وأنساد العالم والبشرية. فنوع محكما كان العالم أرويت نارا ما ضحك من العالم أرويت نارا يعني أدي فتح ربهم في فصل سن الخير نقرأ وذي دين الإسلام وذي سد الأمن وذي شعل عدل وذي كثر الخير لما مستعان كرا الحوايج وينه 9 داغر أثن بإذن الله هذه يوطر وين وطر هذه يوطر وين وطر. سيرة النبي عليه الصلاة والسلام والأصحاب شوف ما ثم زواروني مازالوا نتبع عيدا راه ما كان ثم زواروثني كان كاين نكتشف بزاف الحوايج. نكتشف من خلال سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أن من أعظم الخصال ومن أكبر الصفات التي امتاز بها الصحابة وذينين حوايج استيين فقدين الصدق مع الله. الصدق مع الله إيمان أصدق الحق تبعه ولاش لا كلاك ولاش لا كلاك. ويا عمر بن عبس وهذاك شنو الإسلام إلا ذا كفري يوساد إسلام النبي من الأنبياء يفرد يروح المذهب الورس إعناث الناس قرض النبي اللي يغني سلامه الناس كي ركس خصير كشتي جويد ما يلثق نعطيه سوين يتصنين أثنى الرقبة وكيف سنيكي ثلا واحد الصدق عجيب. أين يا سلام الناس بماذا أرسلك الله إلينا إن يدشي كدينا ربي سبحانه وتعالى ما درسه الصين الأمة دي ماذا على ماذا النبي مشي النبي إيواش عمر بن عبسية اللي يسعى شوية العلم علم أهل الكتاب يقرأ شوية التوراة يقرأ شوية الإنجيل يسعى الفطرة سليمة يسعى العقل صحة
فلات الحوايج بانت سبحان الله. إناس النبي صلى الله عليه وسلم أرسلني الله إليكم أن توحدوا الله ولا تشركوا به شيئا، يخدمك عمر بن عبسة. قال وأن تصدقوا في الحديث، يخدمك عمر بن عبسة. قال وأن تصلوا الأرحام. قال أشهد أنك رسول الله. دين ولا شك تفلسفة النعم يبان الحق كان رقبان الحق يتبعت. صفة عجيبة للصحابة. السامس يبان الحق وريد شكارة ذي الآية ذي الحديث بل يسعد دامك سواني سيزار ما ينفاش يقلان ذي الباطل ودي تقلان. هذه تشوف كان الناس دي حلل الناس دي رخصة. أيوة تسعنا الصحابة، سعنا الإخلاص الصدق ربي سبحانه وتعالى، سعنا الانقياد التام. ما يبانس ذكرى كان كاين صرتي يروح ودي تقلان يتراسي مبردة كيوم ولا شكاني هكا وتحبين راك الالتواء كيوك. يا سبحان الله. ويميس أن عبد الله بن أبي بن سلول مازال حكم ثارة السنين بدينا يدين ليس من القوان يعني الشدان يعني حاشا لله. اسم الدوس الأخضر أنه باباس رأس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول إئذان يضر بزاف النبي صلى الله عليه وسلم سلسيس غرس الدين ما ينوبلاش النبي صلى الله عليه وسلم يوتطعن بالعرض ينس بالشرف ينس يروح داين تدين سلم الميس يروح هذاك بكل بساطة يعلم بلي كذا يسمع من ربي سبحانه وتعالى اختنك الروابط الطريق. الناس ما تبغيت أكداوي غرق من بابا ما تبغيت أكداوي غرق من بابا أعلم هذا شيء هذا رزيب وزريغ مكي كيدور مكي كيدور تبغيت أكداوي الدواء الرقبة سكية أدفصل لك قرويس في الجثينس يستبي صلى الله عليه وسلم أخذتي شو قررهم العبادة ثاني تنوغ بدو كاليثة ثاني تنوغ العبادة ماشي سماحة الإسلام وصدر النبي صلى الله عليه وسلم وحلمه وسعة صدره بزاف دار نغيهم هم ما نشوف الصحابة نغمك يعني ما يسنيكش من الإسلام ولاش لبابان لا يما ولاش لبابان لا يما إلا ربي ينصف العباد مرة حتى بابا سيق عزيز مرورس الناس من الله يبغى ربي ما تدور بس تدور ذنك ذميسة تدور. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم تجعلك تعيش مع الصحب الكرام وطول الصحبة ومعايشتهم في سرائهم وضرائهم تورث في قلبك المحبة لهم. قدرت تحبط لا إله إلا الله محمد رسول الله بس تتصبر ترى ما تصبتيوني كثر الصحابة نغي تسبوث نغي طعن زيس نغي اتهامي تذكرة سبحان الله. أمك سدان دين الإسلام أمك عزيز فلاس سيدي ربي أمك وثوار الدنيا تيغرور سنسمي طالنا الحق يونواس يروح النبي صلى الله عليه وسلم هذا الجمعة ديالي غير المنبر يطلق كان يوفى الجماعة ضيقت والغاشي الله يبارك كثرهم دخلوا في دين الله أفواجا وليش ندرد قيمة ندرد السلام ندرد حسن يقرحيث شوية وليس ويمسلم شوية ذا القلة يعني من جهة المال ولاش مكارة ولاش الحيلة يولي النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر من يوسع لنا مسجدنا هذا فله الجنة يوتر وكذا صلي تروح عثمان بن عفان يقلد إني سكن نغر في الجماعة ثنوغخ لله يروحي إني قصيد ونكس عنك الغثير الجماعة يوغث باللس زيادة أشحال على ثعرف الليل خاطئها أشحال ماذا كان يخدم مليار كيس 10 مليار المي وين فاضل سي اسمي سينا ما كاين يروح يتزنزا شحال يفوق الجامعه يعني ورقاس كيس يدري من امي فهم لي دسي ولادي ناس زعما ما تسوي ساعه بالجامعه ايش العيب هذايا وذيك هذا الصح السعاده من السعاده ماشي الايمان كان من والد الايمان لك صحانك صدقه خلصنا ربي دني ثيا حسنت ذي ابرم صفقه مع الله قل هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب الله تؤمنون بالله ورسوله ومننصر بذن الصح ألما قلنا سنتوك على جين سعد اللي يكسبت في سبيل إعزاز الدين ونشر الإسلام وطاعة النبي أزف ويعرف الأسد. فالسيرة تجعلك
تجعلك يعني غتكتشف أي نسعى الصحابة ماشي في كاس نضرب بالخير اللي ما كان يوتن الروس. ثم ما نفهم ما نبغى نوطر ديننا غنسعو ودنقارا راه ينسعى المرة، ولكن نسعو اش ما كان ينسعى اش ما كان ينسعى إلا حديث رواه الإمام الترمذي في سننه بسند حسن، والحديث يمي لقل عبد تفهمه ماشي ما كان على ظاهره. حديث صحيح الترمذي صحيح الشيخ الألباني رحمه الله يقرن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث يدرس للصحابة إنكم في زمان من ترك عشر دينه هلك، وسيأتي زمان من أخذ في رواية من تمسك بعشر دينه نجا. حديث صحيح. الناس دي الصحابة السيئة قلنديد ونزات ون سيدي ربي مازال الوحي مسك الدجري تطع الناس ولا شك كان السبا كذا العود ديد ون اللي غين تحواج من الحلينس فاللون كان سمعا وطاعة. الناس ثاني تدو ديون الوقت مرضي لي طفل سوين وزمر كان كاين مثلا ان شاء الله ان جات سيدي ربي يعني مثلا وزمر انا غادي نطلع وين توطم يكون بها محال، ولكن نخدم تطفى سوين والزمر اطفى سوين والزمر انا باذن الله نكون نجو ربي عز وجل من خزي الدنيا وعذاب الاخره. فسيرة الصحابه ماشي بلاش كان قلم نهني ومتصوتره محال يبغى الخدمات لانه جيل اللي يختار ربي. يونواس عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وارضاه وهي الصحابي الجليل اسليون وولكيا وسع جباره وحق له وسع جباره. لا يكرم كان انا سيال وكان كني قاعد النبي صلى الله عليه وسلم وكان نخدم كثرين نخدم من الصحابه ناس نروح إني شو تعلم ما ربك ربي جل جلاله في سابق علمه الازلي القديم يطلق لو العباد الذي عاش في القاعيه اسمقوا فقلوب الصحابه أصفاها وأعظمها إيمانا وأعمقها فهما وأقلها تكلفا وأكبرها محبة للحق اختر نديل كل شيء عهدك وقت النبي صلى الله عليه وسلم مشات الصلاة يعني اللي ثنون بالك لو كانت اللي عهد النبي صلى الله عليه وسلم لو كانت تكفر يكفر أبو جهل يكفر أبو جهل. فالصحابة حبهم من الإيمان كما أن بغضهم من الكفر والنفاق والطغيان. وإذا شارك جناه تحبط وان تعرف القدوين سيرته أتحبط دين الإسلام سلعب لي قلن دين مرة قرأت عمر بن الخطاب دي قبط قلعان إسلام أميس أحد من الصحابة عمر بن العاص أميس اسمي مثي ولا في الشام يوزن واحد يون ميس ونصراني من كريتيان يعدى في كريتيان يعدى ميسنا عمر بن العاص وثلاث سلكف وري بغار مسكين نصراني نروح يشكي سبابس بس عندها كيف يبدا نصراني الناس نوز لك ينخدم مسابقه الناس عدى شوف دا شيء يخدم دا شيء يخدم بابا سيين يموت في الخبر ديون كان ارتي عاد من نصف بالشام بمصر بالشام بمصر يروح إلى مدى المدينة مقر الخلافة اللي قال عمر بن الخطاب خلافة المسلمين مدينة النبي عليه الصلاة والسلام يروح على مدين يشكتا يسير عمر بن الخطاب دين يكتب عمر بن الخطاب في البرامج إيش يعدنا رتيوين أتصحج وتوي تميكني سبحان الله أتصحج وتوي تميكني يروح يتزه خير يسحب عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه يسحب أنصرني ذميس والسيما الخليفة ذميس الولي اللي نشان من مصر دا جوز خدمات الناس نوزن عاد دختي أثية أبجي الكوثام الناس أثية ما كسلك فكي أو الحناكي أرواح أكني كوثام توثق الزاتي وشهد مولا سنة كسي سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم دا نصراني ودا كافر ودا شو زي استعيا نتناغ لك الوشم خن قاري تنكن نتناغ خاطي
ويقعد داك الشيء اللي كارس ربي ويدينا نيون وسكن يهضر عثمان بن عفان إن في حر الشمس الربضة إن يطيجني السفسيب لطم إن دي السفسيب لطم إن ديونور يطلع إذا شي قلنا غرزاتي الزوبعة رملية حرارة شديدة إن دموحل ونزمر دي فوق برا إن تسوع طلع يغيونك كقلب عين إن دقراص شي دا عقونا إذا شي دا مهبونا يمخل ويقف غن الوقت وقت الظهيرة يمخل وي إذا شي ديونا كم الوقت يوفتد الحلق برا إن الناس السجارة وقعه عمر مختار إن ذكر اغتسل إن دل المقرب ذو تغرب رأس إن الطلاق ذكر فهذا عمر بن الخطاب خليفة المسلمين أي رقاز داشي الخدمات داشي كديوين الوقتية العبادة شوف إبلا طرفتي أو الناس غادي نتفيا من الحاجة نقل المقار داشي قل لنا كذا شوف كاين يا السليغ يروح كان ذي زي مرني غادليني تيخسي ما كان حدا كيروح لك ايام لا الصبح وفوق بدا غيسقسي ربي فلاس يوم القيامه عثمان بن عفان ما كيتفكك قرويس الناس ديك الشيء غادي فوق وقال وقتيه الناس كان يجي على ربي ولي في مسلمه معرفه سيره النبي صلى الله عليه وسلم ما تخطو الزر ثم دازو عزات اتولد الصح عز الاسلام والمسلمين قدين السنه عز الإسلام والمسلمين قدين إنسان يونواس إطلع اسمين عهد أبو بكر الصديق رضي الله عنه اسمي بلاد الخليفة عمر بن الخطاب صلى الله عليه وسلم هذه السلمة أبو بكر الصديق الفجر كان كي غادي تفبرد ودير أبري صين 3 أرقازين ديك تروح هكا الناس تصر بها تبع تزرع غندي راكي يوم الرابع يسلم ابو بكر الصديق يزور سي مسلم يفا كي تبعت عمر بن الخطاب يزرع عندك يكتب مريم وخا يوزكويا يقل غروخا مني يجا عمر بن الخطاب ابو بكر الصديق يفا كان يكشف هذه زرع شي قال لك خامي يوفى مصمم صدر غلط واحد كلام الوشول يوفى لك واش من الضافه تتصار السلام عليكم وعليكم السلام غير أكون ديني غير من يوديك تشمنا كامل غير هكا كل لازم شي خدام أنا سوت نسينا أنا الوقت كان يكتشمل يتكرد الشرانج يصفر واحد الحوش اللي ما كان كيتنظف فيه يسلو ساي الدريا حاشا ما جايه غتتصل باش غادي يفرق يغلي أبو بكر عمر بن الخطاب يغلي في طرني سكاين في شالس إني أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر هذا الشكاني ذا الولي أمر هذا الشكاني ذا الخليفة من الشركي أمكر نخدم مرة تنفض الصحابة يثنى الأمانة يبان في العنق السريون التقوى يثنى الخشية من الله يون الصدق ربي سبحانه وتعالى وكأنه ضد الصح الآخر تكت ولا تكي قرب ونسل ولا يستغرب ذلك إيواش لأنه يربطني ديونا خمسة سواربا في فسم النبي صلى الله عليه وسلم فنسيت سواربا ولا شك العاضي ما يربى يخدق ربي ما يدلع عن عظمه فسيرة النبي عليه الصلاة والسلام قصص الصحابة تولد في قلب من تمعنها وتبصرها وتدبرها محبة الصحب الكرام واكتشاف تلك المؤهلات التي أهلتهم لقيادة الأمة وأن سادوا على الدنيا كلها والبشرية ماشي كيكنس هذا سبحان الله. ثم كذلك من فوائد سيرة النبي عليه الصلاة والسلام من فوائدها أنها تقرب لك ما بعد. ايش المعنى؟ أتعيش تريد الصدفة كتتفوز لك الجنة تقربي لأنه أكثج يعني ما عيشت السيرة ما أكثج استقارت شوف الصحابة يلهم من سن ديك يسعد لهم أكنا نصرون سيدي ربي عز وجل أين خدمنا كان كامل تفضل الله عز وجل لهذا خدمنا وتواخذ من رجل العصرين إيوش دايما قلبا نسل قلبا نسل كيا رضا الله عز وجل بل النبي صلى الله عليه وسلم
بل النبي عليه الصلاة والسلام إجمعيني قال أنت الحقيس فعلى جلك نذير ذو ربي سبحانه وتعالى ماشي مسمي يقروح ينشر الدعوة ينسعر بالرسالين الطائف ابن عبد يليل في مدوكان لينس نزيه زريب نبكي ثفوانا مكي ثقوبلا ألما شيع الناس الوشولين من بعد مثل كذبا من بعد كذا شيع الناس الوشولين أدموه كذا إلحق ذلك الملك الجبال جبريل عليه السلام زرته كان 600 جناح إن يسفن دي ملك الجبال إقراك من لثبت السبلع ولا سمسيني دوراري أطبق عليهم الأخشبين مع أنه ذو الحقيس ولعل لو كان يبغى غاتيلي هو يسد الخير يسكاز التافات قرنا سنبغاها ونبغاها وتولى نارا إو يسد تافات ولا لا ونبغاها وفهم نارا إو يسد نتفهم ولا نبغاها نفهم وزديارا إو يسد كما كنا زديني ما نسد على خاطي كنا مكة يكون من إنكم وناس أكني درنا قوم لوط يتطهروا سبحان الله أتزلتي ولا كيف صلاحي وكديني غلا وكدي ما كدا عذاب لا شك أنه ذا النبي بسع المعجزات فما كان يجاق الحقيس يوش يتفهم كان كيما كنا ذا ربي في الناس وريب غارة ما كاد ينتقم ذاك الدنيا السيرة النبوية متعة روحية وغذاء للقلوب الزكية فمن الناس السيء من يتمتع ويتمتع في رؤية الأفلام الهابطة والتمثيليات نيوكسونا ويتمتع زي غرانكيك الصيادة كل يوم يتمتع أما صاحب القلب الزكي والفؤاد النقي والله رصيد النبي صلى الله عليه وسلم كذب وتختار المتعة لأنه الشرف يكتي يعني ما تصنت النبي ليش يخدم وكي قعاش والسيرة في حد ذاتها معجزة كذلك معجزة مرة عندها شيء قطران وعندها شيء يخدم وكي يعاون ربي عندها شيء يخدم تهيئ المعجزة ومعرفة معجزات النبي صلى الله عليه وسلم مما يزيد الإيمان ويقوي اليقين أسقطت تشوفوا ترى ما كي الإيمان إنه دين الحق أريد طبعا دبرة العالم ويقدر ضرب من المؤمنين والسيرة النبوية صلى الله عليه وسلم كذلك سيرته هي معين الخضب لكل مستوى يعني العباد فالمربي ما يبغى يربي يعني مرجيه تربية حسنة يظل نفسه كي قربان للصحابة والداعي ما يبغى نادي السلام كان يدعو دين الإسلام هذا يعلم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كيف يدعو دين الإسلام هذا يعلم كيف يدعو دين الإسلام فسبحان الله ما هو يتصدعوا دين الإسلام أتيني سيرين الشيخ قبل مرضية ورمي إلى ما رأتيني ثم بعدك نزرق برا ما كان هذا نعقي سي الصحابة قبل ذلك شنو دين الإسلام ولا نسق النبي صلى الله عليه وسلم لأن سرد نتفور قاسي هرقل العظيم الرومي
اسمي يقولوا عامي بدك يديروا حنا كالورورس أنا سرجي إن ياسيني ميدش وكون دي قرب الكازي فاش هما كينور الناس الأمانة وسكيت ديبارة وحيد صلة الرحم صلة الرحم الناس وهي في الحقيقة لا. وحتى النجاشي اسمي يقولوا عمي جعفر رضي الله عنه باقي الصحابة اسمي سنين ناضيش بدي قرور كازي بدي قرمك النبي ذا جديد دين ذا جديد هذا الدعيم كرديته. بل خديجة رضي الله عنها اسمي ندي ولا كني يخلع كي يفزع من ينزل جبريل عليه السلام اول مره في اللزق يروح يوزن غرغرس درتك كي اي قصديك التكساس ايش شفتي تصوت صيد الرحم سبحان الله. فسيرة النبي عليه الصلاة والسلام تعلم الداعية كيف يدعو إلى الله وتعلم المربي كيف يربي الجيل وتعلم القائد كيف يقود الأمة وتعلم السياسي كيف يسوس المجتمع وتعلم كل من كان يعني سعى دور الأمة كان مثلا في عند المصدرين والمرجعين الأول والأخير والحقيقي والصادق والصحيح سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. سيرة النبي عليه الصلاة والسلام لن كتب عناوين السابق أخلاق الحرب في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم العلاقات الدولية في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم يعني المواثيقية جديد أن الأمم المتحدة وغيرها ومجلس الأمن وكذا يعني مي علم نمكي يعني هذا شو ديننا النبي صلى الله عليه وسلم يحبس قرين بل كانت سبب في دخول كثير من الناس إلى الإسلام يعني وغزورنا له الفهم العالي وغزورنا ماشي يمكن وغزورنا الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم ونزورنا سبحان الله آداب الحروب والعلاقات بين الدول وما كيتودا سيدي ما عجيب تعجبا بل صوت انا كون ديني غثيمه ومترسمي وتفهمت يعني ان شاء الله ويكش من غنات وكذا اي خطه من خطط البنتاغون يمكن تعلمنا امكي سقرينا كي يضبط نسني قرانا سقرين خطط خالد بن الوليد رضي الله عنه سقرين خطط خالد بن الوليد بل وكشمال العراق الا ما اسمي ظنك خطط خالد بن الوليد وتي موثقه غرغرصا وهذا ما كفلس العباد لانه فقنا علما انه وين يبغى يعني من العالم اللي صحابه في كان سيره النبي صلى الله عليه وسلم. ثم من فوائد كذلك هذه السيره قالوا كان الخالة وسن قرر فهما وكان عمنا كي عاش النبي صلى الله عليه وسلم ديننا مادة وين صدخبر وتشوفوا نرى أن دينا يضص على الدين الدين الحقيقة مطوط الحق نيجي بغارب ماشي الحق نيجي بغارب إذا كتني لأنه أكثر من رفع شعار حقوق المرأة وحرية المرأة يكون ديننا صريحة أبغانا دينين استحام أبغانا دينين حقوق وحرية الوصول إلى المرأة باش ندخل من زيسين بغانا ألما قال الصوت نزل زين أنا كرام أنا معلن الصورين زين أما كنت التجارة تجانسية أما ديننا وراح تزرع ماشي عام الحديبية أو فتح مكة النبي صلى الله عليه وسلم اسمي قاعد بليك تنطوفيس حصيفة أم سلامة إني يسمي غاسمي صحابة تحدث الحج تنين صبط لثر مسد العمر روح أسألكم شعار متكامين خزرني إني يسميك ماشي يقولوا منا رد النبي اللي يكشم غاث تنطوفيس كيس الرأي العالي ليس الدين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل حلق الشعري زاد سنة هذا ما كزرنا كايا ما تخدمين خدمة يخدمين السنة تنطوطي سيشاوري تيفو يعني كان مع الصحابة كي كانوا نخدمين يخدم الرأي العالي نستفكر سيدة النبي صلى الله عليه وسلم لو كانت قراني ثلاثة علما باللي حقهن الكامل وشرفهن وعزهن وكرامتهن تحبس دين الإسلام ورثوش دين الإسلام بالله أما غين تعيطا وين السلين وين هدرا والله ماشي في صالحة على الإطلاق والواقع يشهد هم يدفون خديجة وعائشة هم يدفون تكي المدينة النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله حديث عظيم إن كمل من الرجال 4 ولم يكمل كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا 4 آسيا بنت مزاحم يعني زوجة فرعون
ومريم بنت عمران وخديجة وفاطمة. وفضل عائشة على سائر النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. أمشي ضوط خديجة رضي الله عنها وأرضاها يوترد جبريل لك سيما يسر غرس غير النبي صلى الله عليه وسلم إناس أثني تسلم ربي في الله يقرم ربي جل جلاله سلم ربي في الله خديجة سواش يتقوط العز زيد شي صوت نغرم كانني سواش صدقها وتقواها وخوفها من الله وإعطاء حق الزوج. المهم يتقبل يسوى النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما ذيك الذي زلوغي كريمة كان صدقة لله أكي كرام يفتثنا كاين هاني شيعي تبدو كان خديجة المذغر عائشة وغيرها حفصة الناس شي تقبل تصوت ثم الميقف في لسنة النبي صلى الله عليه وسلم الناس ريحته ويتضر مرك خديجة رضي الله عنها ذنت سلحنين استكيد الحنة جيد العيش بالخير ربي رزقيد في مسنس يعني بخامس الذرية في حرم ميك الذرية أم كيستوي العقل سمك تجات يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال اسمه دايما يقول ريت يصوت لما يدعو يس دايما وذكريت دايما زادت مطوطيت لأن الفعالم دا شو نقلق أم كيتويدا سيدي واحد ورقازيس أروح ثبتو تقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أروحات الصلاة الحمد لله أنت تبغى تقرأ ما تسير كل شيء لا استقبالي استفرانسي استعرف أتعرض ضد الصح دا شي كترجى ربي نزيما أتسوي تتصل خبر ضد الصح باش تما قلت يعني مع عزيزك مغربي غمك أمري ذاك مديوين الكرامين ماشي أنتم متهانين الطرق تزحم ترقزنا أنت تروح أتزحم سبحان الله. عز المرأة وكرامتها وحقها يضمن دين الإسلام. وحال حجة الوداع آخر حجة من حجتنا بأننا بس من حجيتنا حجة الوداع اعتمر 4 عمرات حجيتنا وفلين وبريد ده شيء اللي يتوصل اتقوا الله في النساء فإنهن عوان عندكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمات الله. ما سند ما سند سن ما سن قال مزمرة ما لف غنتك وكما ثمتنون كثمرة ورود كثمرة كنا نسعيبه التأديب كان تأديب الحاجة يقول أكيمة تعلم تربط بلي كان جزيتني يفقع في الناس حتى حجة الوداع والسعارة غير كل علاقة استمطوط يوصل النبي صلى الله عليه وسلم استمطوط بلاك بل ماشي حجة الوداع أغتصدق سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لحظة وفاته وزمن فراقه صلى الله عليه وسلم. يقر جابر بن عبد الله أو أنس بن مالك أو علي بن أبي طالب جاء أنس بن مالك واحد علي سنين نقل آخر كلام نتيجة النبي صلى الله عليه وسلم وفاته قال كان آخر وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يغرغر بها نفسه ألا اتقوا الله في النساء ألا اتقوا الله في النساء. الله أكبر. ما زال يتوصي من قرض الخلف وهنضل الثرى ما زال يتوصي من قرض حق الخلف ولكن لا شيء للحق الخلف لا شيء للحق نسن الحق نسن تندى ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قوا أنفسكم وأهليكم أي نسائكم سوا شو ما بكرات سمعتك وكتبنا رثمس قال علي رضي الله عنه بتعليمهن وتأديبهن تعلمت تربي أكنت معا وتظرف وتسعى الحشمة الحياة دويد حق المرأة فرقزم قرار ماشي كان المكلة الشراب والنيبان مثلا حقها وتورط بميلا مثل شجاع استعطينا الجلس أما ديني ترجي ربي زيك والحق العظيم يتسيل في لك تمطوثة أيني أكنها تعلمت وتربي أكنها تخلصت فيك الصبحان اجعل من الحقوق ينسل وذا شو الواجبات تجاه الغير أي لا قرأ ثمطوث سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في الديمة النساء والسيرة هي تحوفت فهمة تنجح تفلح بل تربح والله ما كل حد. فسيرته صلى الله عليه وسلم سيرة أصحابه وزوجاته
هي منهج الحياة، الفرد، المجتمع المسلم. فعلى قدر تشبع الناس وكثرة اطلاعهم وسعة معرفتهم وواسع علمهم بسيرته وسيرة أصحابه أكن يعني غرد في الصواب وتبعنا بذيك الصحان وذحوفني يعني ما كانت نجيني منسل من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أكنا نروي في السيرة سنان بعد بريدا سنكنا ونفهم رأيك نفهم نون الدين ينو والله ما نفهم بريد عليه. فلهذا إمام مالك رحمه الله ورضي الله عنه وأسكنه فسيح جنانه إجا دوال يكتب ماشي بماء العيون، يكتب ماشي بماء الذهب، يكتب ماء العيون. إن دوال لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صرح به أولها. يعني ما يلفهم ما يفهمني مزورني ما يلتبع ما يتبع ما يدخل ما يخدمان إن دثنا تربحها أتفلحها وتنجحوا. ومدي تساري ونك ديني ولاش طوموبيل وقت النية ودي نهضر في أمور الدنيا نهضر كي تود العبد ذي يعني المواقف ينسم كذا هذه الموقف يستجال حقوق كان ذي يعني التديني ينسم كذا يفهم الدينية ومكاتل الإرادة دويد نقصد أمر الدنيا ذي كزيد النبي صلى الله عليه وسلم إذا تنتقل غرغور والفيلم يكزرين يكون يصلحها بحدود الشر وضوابط الدين. وإلا وريك شي مرق تفاصيل الدنيا ثين غم كان الاسم هذا شنو عندنا شهر نركبني غم كان نخدم أمور الدنيا تكون تورغورها. أما حقيقة فهم الدين وامتثال أمر الله عز وجل ووصية النبي يقل غرغورصا. فهذه بعض الفوائد التي ينبغي يعني أن تعود ونذكر لأنه باش هذا يعني العبد شو معنى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ما هو شهادة السراجي. فعلى قدر معرفتك هذه التفاصيل يكون اشتياقك لمعرفتها يعني والاطلاع عليها أعظم وأكبر. أكناس القيمة من الشيء أكنا أتحبط وتزط غرغورس. أسأل الله عز وجل لي ولكم أن يفقهنا في دينه وأن يعلمنا من سنة نبيه وأن يرزقنا اتباعه وأن يميتنا في زمرته ويجعلنا ممن يشفع فيه يوم القيامة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.